لو تجيبو ميسي ما عندي ما ندير به. او عندنا بلايلي. يا ميسي عجبتني بزاف هاد الريحة، يرحم في الشوابين. قول لي واش من marque؟ سكوربيو. يعطيك الصحة واسمح لي ميسي، والله راني حاب نتصور معاك. لو نيمار ريح كيما راك. وشنو؟ اي وشنو؟ واش كاين؟ غير الخير. تينيس نيس بدل شامبو. نغسل بصابون حجره. يا خلاص غير حب الصابون حجره. او مبابي viré ولا مازال؟ عم يقولوا viré وما على بالي. سونسمير سقسي راموس هو على باله. وين راه؟ donc يا ميسي vive بلايلي.